ابو دشت اجى زي هيك قد ايه بيسوى؟ سوالي 6000 شيكل. قديش وزنه؟ يجي له حوالي 320 330 كيلو. 320 كيلو. ايوه. 6000 يعني 1000 دينار. 1000 دينار، 1100. 1100 دينار. وقديش بصير وزنه؟ بصير 600 كيلو، 700 كيلو. ما شاء الله. والصغير هذاك؟ هذاك ابو 2500 شيكل. جد والله؟ تعال نشوف، والله رخيص 2500، مش غالي. تفرج تفرج. هذا نفس النوع ابو عمر ولا؟ هذا هولندي. هولندي اسمه؟ هولندي، هولندي. هولندي. ايوه. هذا الهولندي. هذا 2500 شيكل. ايوه. منيح والله. اي نعم. بوكل كاش؟ بوكل كاش يعني وعلف مفطوم. وكل شيء. كلهم ذكور؟ كلهم ذكور. فيش ولا انثى فيهم؟ ولا انثى. طب هذا هذاك نفس السعر ولا ملوش علاقة؟ على الوزن؟ لا، هذا نوع ثاني، هذا بيجي نوع ارخص. ليش طيب؟ شو السبب؟ هذا هولندي، هذا بندك قصدك؟ من بندك. وين؟ إيه. طب رنوا علينا. ما احنا بنستنى فيه. وقتيش؟